إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. أمراض الظهر أسبابه وعلاجه ومشاكله وتمارين مفيدة. ما الذي يسبب آلام الظهر؟ ما هو جيد؟ يعاني واحد من كل 5 أشخاص من آلام الظهر في مرحلة ما من حياته. آلام الظهر، التي يمكن أن تحدث في أي فئة عمرية، تقلل من جودة الحياة ويمكن أن تكون أيضا من أعراض الأمراض المهمة. كما هو الحال مع العديد من الأمراض، فإن التشخيص المبكر مهم جدا لآلام الظهر. قدم خبراء قسم العلاج الطبيعي وإعادة التأهيل التابع لمجموعة ميموريال هيلث معلومات حول آلام الظهر، والتي يمكن رؤيتها لسبب بسيط مثل إصابة العضلات أو مشكلة صحية خطيرة مثل أمراض القلب. ينتج ألم الظهر عن شد عضلات جانبي العمود الفقري في الظهر. الإجهاد هو أكبر سبب لهذه السلالة التي تؤدي إلى آلام الظهر. عادة، يتم تقويم العمود الفقري للرقبة، الذي يشبه الحرف C، وتضيق الأعصاب المتجهة إلى الكتفين والظهر وتتعرض الأعصاب للضغط. نتيجة لهذا الضغط، تتمدد عضلات الظهر ويبدأ الألم في الحدوث. يؤدي الحفاظ على شد العضلات لفترة طويلة إلى ظهور كتل عضلية تسمى التهاب ليفي. يمكن أن تحدث آلام الظهر أيضا بسبب العوامل المحفزة مثل التعب ورفع الأشياء الثقيلة والتعرض لمكيفات الهواء. في بعض الأشخاص، قد تبدأ وضعية الانحناء في تقليل آلام الظهر. يمكن أن تكون آلام الظهر أحد أعراض العديد من الأمراض. أسباب آلام الظهر. يطلق على آلام الظهر، وهي شائعة جدا خاصة لدى العاملين في المكاتب، اسم متلازمة ألم اللفافة العضلية. يعد الألم في منطقة الظهر بسبب العضلات والأنسجة الرخوة أحد الشكاوى الشائعة للأشخاص الذين يعملون في مكتب لفترة طويلة. غالبا ما يحدث الألم عن طريق الضغط على عضلات الظهر، ويحدث اضطراب في الموقف. يمكن لأمراض القلب والرئة والمرارة أن تسبب أيضا آلاما في الظهر. يشعر بالألم خاصة في منطقة الظهر من الكتفين إلى نهاية الضلوع. يمكن أن يسبب فتق الرقبة أيضا آلاما في الظهر لأنه قريب من الظهر كمنطقة. بالإضافة إلى ذلك، فإن التكلسات في الرقبة والعمود الفقري الخلفي هي أيضا من أسباب آلام الظهر. إذا كان هذا الألم مصحوبا بفقدان القوة والتنميل، خاصة في الذراع، فقد تكون هذه الآلام علامة على فتق في الرقبة. الألم العضلي الليفي، وروماتيزم الأنسجة الرخوة، هو مرض يتجلى في أعراض آلام الظهر. الألم العضلي الليفي، وهو شائع جدا خاصة عند النساء، يسبب ألما واسعا في الجسم، خاصة في منطقة الظهر. مع التعب والانتفاخ والاكتئاب والتوتر، يمكن الشعور بألم الظهر بشدة. يتم إجراء علاج الألم العضلي الليفي باتباع نهج متعدد التخصصات. يمكن أن يسبب الجنف، الذي يعني انحناء العمود الفقري، آلاما شديدة في الظهر، خاصة في المرضى الذين يعانون من طور النمو. بينما تزداد شكاوى المريض أمام الكمبيوتر، إلا أنها تشعر بالارتياح بالراحة. نظرا لأن الجنف حالة خطيرة تتطلب تشخيصا وعلاجا مبكرا، فيجب أخذ آلام الظهر في الاعتبار. في حالة هشاشة العظام، التي تظهر في الغالب عند النساء، يمكن ملاحظة آلام الظهر وكسر عظام الظهر وبالتالي قصر القامة. يمكن أن يكون الألم والحنان المركزان على الظهر شديدين للغاية. بالإضافة إلى العلاج الدوائي، يوصى بتمارين لتنمية عضلات الظهر لمنع الانحناء الناجم عن آلام الظهر. يمكننا سرد الأمراض الأخرى التي يظهر فيها آلام الظهر على النحو التالي. يمكن رؤيته في الأمراض الروماتيزمية وتورم المفاصل، مع الألم الذي يستيقظ ليلا. يمكن أن يكون ألم الظهر الذي يصيب لوح الكتف علامة على نوبة قلبية. يعد المرض المسمى بالتهاب الفقار اللاصق أكثر شيوعًا في سن المراهقة ويسبب تصلب الصباح وآلام الظهر.
القوباء المنطقية، والتي تعني التهاب النهايات العصبية، يمكن أن تظهر أيضا مع آلام الظهر. يمكن أن تكون آلام الظهر أيضا أحد أعراض أمراض مختلفة مثل بيلة الكابتون، بيلة الهيموجلوبينية الليلية الانتيابية، التهاب النخاع الشوكي، اعتلال الأعصاب الحاد أو المزيل للميالين. ما الذي يسبب آلام الظهر المستمرة؟ يجب أن تؤخذ على محمل الجد الظروف التي يستمر فيها آلام الظهر باستمرار. من المهم جدا إجراء بعض الفحوصات في حالة آلام الظهر التي تستمر لأكثر من 6 أشهر أو الإصابة أو تلف الظهر. تستخدم تقنيات التصوير مثل تحليل الدم والتصوير بالموجات فوق الصوتية والتصوير المقطعي والتصوير بالرنين المغناطيسي لمعرفة أسباب آلام الظهر والأمراض المرتبطة بها. تزول معظم آلام الظهر في غضون أيام قليلة. يمكن استخدام العديد من مسكنات الآلام ومرخيات العضلات لألم الظهر. من أجل التعرف على آلام الظهر، التي يمكن أن تسببها أمراض مختلفة، في مرحلة مبكرة، يجب اتباعها وإجراء الفحوصات اللازمة. ما هو الفتق القطني وكيف يتم فهمه؟ ما هو جيد للفتق القطني؟ اقرأ أكثر. ما هو جيد لآلام الظهر؟ إن مسألة ما هو مفيد لآلام الظهر هي واحدة من أكثر المواضيع إثارة للفضول لدى كثير من الناس. يمكنك تخفيف آلام ظهرك عن طريق تجربة بعض الطرق المفيدة لآلام الظهر وتغيير عاداتك الروتينية. لآلام الظهر طويلة الأمد، يجب استشارة طبيب مختص. الوصول إلى وزنك المثالي وتناول طعاما صحيا. تقوية عضلات ظهرك بالتمارين المنتظمة. تأكد من المشي والجلوس في وضع مستقيم. النوم على مراتب طبية متينة تتناسب مع وزنك. يجب على النساء ارتداء حمالات الصدر التي تدعم صدورهن. لا ينبغي حمل حقائب الظهر وحقائب الذراع الثقيلة. قم بزيادة فيتامين د الخاص بك إلى المستويات الطبيعية تحت إشراف الطبيب. تمارين مفيدة لآلام الظهر. ممارسة الرياضة لآلام الظهر تخفف الألم وتساعد على منع الآلام الجديدة عن طريق إرخاء عضلات الظهر وتقويتها. يمكنك ممارسة تمارين الظهر هذه بعد حركات الإحماء والاسترخاء. قف على إطار الباب، ثنية للأمام مع وضع يديك فوق إطار الباب. أثناء الجلوس على كرسي، اشبك يديك خلف رأسك واجلس إلى الوراء، وانظر إلى السقف. حافظ على ظهرك على الحائط وافتح ذراعيك حتى يلمس مرفقيك ورسغيك الحائط. ارفع وأنزل ذراعيك دون قطع الاتصال بالجدار. قارب لوحي كتفك من بعضهما لمدة 5 ثوان واسترخي. استلق على وجهك وخذ وسادة تحت صدرك. افرد ذراعيك على جانبيك ووجه إبهاميك إلى السقف وارفع وأنزل ذراعيك. اجلس على الأرض ومد قدميك. أمسك ساقيك من الجانبين وقم بإمالة رأسك نحو السرة. ثم، في هذا الوضع، ارفع ذراعيك لأعلى ولأسفل. قف على يديك وركبتيك على الأرض. افرد عمودك الفقري عن طريق تقليص عضلات البطن. دون إرخاء معدتك، قم بمد ذراعك الأيسر للأمام وقدمك اليمنى للخلف. ثم كرر نفس العملية مع الذراع اليمنى والقدم اليسرى. يمكنك ممارسة تمارين التجديف في صالة الألعاب الرياضية. استشاري اللياقة الطبية مراد بيسر: ما هي التمارين التي تقوي عضلات الظهر عند النساء؟ يجيب على السؤال. علاج آلام الظهر. الأولوية في علاج آلام الظهر هي تحديد سبب آلام الظهر. لهذا الغرض، يتم تشخيص آلام الظهر عن طريق الفحص البدني، والاستماع إلى الشكاوى والفحوصات مثل التصوير بالرنين المغناطيسي، والتصوير المقطعي المحوسب، ومخطط كهربية العضل والأشعة السينية المباشرة. اعتمادا على سبب وشدة آلام الظهر، يمكن استخدام المراهم الفعالة محليا ومرخيات العضلات. في الحالة التي يكون فيها العلاج الدوائي غير كاف، يجب تطبيق علاجات بديلة مثل العلاج الطبيعي والعلاج العصبي والوخز بالإبر والليزر الناعم والتدليك.
بالإضافة إلى هذه العلاجات، يجب أيضا التخلص من عامل الإجهاد. يوصى بإزالة العوامل التي تزيد من مستوى التوتر لدى المريض، وأخذ إجازة، وتخصيص وقت للهوايات. إذا كان المريض يعاني من صعوبة في التعامل مع التوتر، فيمكنه أيضا الحصول على مساعدة من طبيب نفسي. التمرين مهم جدا في نهاية العلاج. تمارين لتقوية عضلات الظهر والسباحة مفيدة جدا. بالإضافة إلى ذلك، فإن الشمس والبحر والرمال الساخنة والينابيع الساخنة تساعد أيضا في علاج آلام الظهر. ما القسم، الطبيب الذي يجب التوجه إليه لعلاج آلام الظهر؟ على الرغم من أن العامل الذي يسبب آلام الظهر والذي يقلل من جودة الحياة هو في الغالب مشاكل مرتبطة بالعضلات، إلا أنه في بعض الحالات يمكن أن تسبب الأمراض الأكثر خطورة مثل أمراض القلب آلام الظهر. تستخدم تقنيات التصوير مثل تحليل الدم والتصوير بالموجات فوق الصوتية والتصوير المقطعي والتصوير بالرنين المغناطيسي لمعرفة أسباب آلام الظهر التي يمكن أن تحدث في جميع الفئات العمرية والأمراض المرتبطة بها. أي قسم طبيب يذهب إليه لعلاج آلام الظهر؟ يمكن الإجابة على السؤال على النحو التالي: إذا استمرت آلام الظهر أكثر من 2 إلى 3 أيام وزادت شدة الألم يوما بعد يوم، فمن الضروري استشارة الطبيب. في الغالب، يتم استخدام قسم العلاج الطبيعي وإعادة التأهيل لأول مرة في الشكوى من آلام الظهر. يتم استشارة الطبيب. سيجري طبيبك فحصا ابنيا مفصلا، ويريد معرفة تاريخ محنتك مع الشكوى من الانزعاج. قد يحيلك طبيبك أيضا إلى طبيب من قسم طب الأعصاب بعد فحص مفصل. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.